اذا مفكر الكرواسون بس جبنه وزعتر، الكريمة اليوم راح تحكي الدلال والسكر. انا ب crumble الحمراء عنده قطع فرنسية طلعت تتمشى بشارع بلس. المحل كافيه حلو صغير وطابقين، الديكور بيشدك قبل ريحه الكرواسون. بس مشوار اليوم مش للكرواسون، مشواري لجرب ال item الجديد عندهم، وهي بيتزا بعجينة الكرواسون. تخيل، هذا نوع من الأفكار إما بيتجرب أو بيندم الواحد إنه ما جرب. وأنا جاي أجربها اليوم، هاي البيتزا المارغريتا بعجينة الكرواسون. wow، منها فكرة. شوفوا العجينة قبل ما أنا أشوفها، تمسكها، شايف هاي؟ هاي أنا أتحداك تاكلها. ليك طلعوا ابتسامة البيبروني، الحبة عنده كيف. pistachio، هاي محشية كنافة. هون strawberry، لك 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 الأحمر يناديك. اعطيني هاي الأول، هاي اللي بدها تتاكل. أطيب كرواسون أكلته بحياتي.